خصائص الماك، علاش غالي بغض النظر على الحمايه؟ الماك علاش غالي بغض النظر عن الحمايه؟ الماك اخويا غالي لانها صوره تسويقية لاجهزة الماك، صوره تسويقيه، يعني marketing، يعني الغلا ديالو كاين في ديك التفاحه، هادشي اللي كاين. اي نعم، اجهزة الماك كتبقى يعني من ناحية جوده التصنيع ديالها جوده عاليه، كتبقى من ناحية المادة الخام اللي مصنوعة بها الاجهزة ديال الماك تتبقى يعني تتبقى عالية الجوده، تصميم عالي الجوده، هادو كلهم كيساهموا في ان الماك غالي. ولكن غادي تقول لي واحد السؤال اللي هو انه كاينين شركات اللي كيطرحوا كذلك حواسيب اللي هي كتمتاز بالتصميم، بالدقه في التصميم، كتمتاز كذلك بالجوده. متفق معك، ولكن كيبقى في هادشي كامل اللي قلت التفاح، لان هذا المبدا هو باش بدات به في الوقيته اللي يلاه بان الماك، شي اول ماكينتوش بان بهاد الصوره، انه حاسوب غالي، فكرة تسويقية معينة اللي هي باقا خدامه حتى لدابا. ولكن حنا ملي كنشريو ماك ماشي كنشريوه حيت غالي او لان غادي نسوقوا به واحد الصورة معينه، كنشريوه لاننا كنامنوا به فقط لا غير. اما مسالة كيشريو به حتى هو من ادوات النصب اللي كنا هضرنا عليها، حتى هو راه تعتبر كذلك من ادوات النصب اللي كيخدموا بها بعض الناس. كاينه تيجي ضرب لك costume هذا، تيحط داك le Mac، تيدير له الراق، رويحه مزيانه، كضرب غير طليله على داك الماك كتعرفو عمرو ما خدم به.